صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق
وتيسير الأحوال وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا. اللهم تولنا بسعتك وعظيم فضلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك عفو
العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب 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 العفو فاعف عني. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا
وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري
وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر وقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر يا